اختي زيدي يلا، قتلتيني، طلعيني طلعيني. ام اميره اختي صيفطي لي، ام اميره صيفطي لي، صيفطي لي هذا. الو. السلام. السلام، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ بخير هانيه؟ قتلتيني، زيدي يا خوات. والله عرفتي اختي دابا راه عرفتي دابا طالع معاك وشادني واحد الفرحة ما يمكنش، تنحبك بزاف اختي. الله يحفظك يا اميمة. والله اختي تا بزاف. بغيت نسولك دابا، انا عندي les traces ديال الحبوب وهو قدام بزاف، وشحال درت ليه في الوصفة ديال الخرطال مع دانون مسوس وشريت les pommades، والو ما بغاش يحيد مني. الخرطال ما كيدارش مع دانون مسوس، الخرطال كيدار مع الماء ديال البطاطا. ودابا هاد la trace شوية قدام، شنو الحل؟ انت غديري اتاي يكون مطحون، اتاي الشاي الاخضر، غتمشي عند العطار قولي عطيني الشاي الاخضر، وغطحنيه مزيان وغتنيليه وغديريه مع دانون مسوس. والماء ديال البطاطا. كملي اش قلتي؟ والماء ديال البطاطا. صافي. ومن الليل ضروري ما ديري ليا اختي مرطب اللي غيحيد لك les taches. انا عندي مرطب ديال Cetaphil. تكوني عرفتيه؟ هادي داك الشيء. انت سكريني اختي، خدي هذا عافاك سكريني. واخا تسني واحد الدقيقة. صافي سكرينيت. خدي هادي. واخا. انا خديت اكرين، كتعرفيها؟ اختي راه كتعرف تفقسوني، كنعرف حتى حاجة انا، فقسوني حول وجهكم وبغيت نتنقى. المهم شوفي اخر دايرة بحال هذيك المشه اللي محطوطة تما. والله الا شوفي بغيت نقول لك واحد الكلمة، انا تنحبك بزاف والله، راه وجهك كلك جمال. وواحد يا ربي امين، واحد السيدة من قبيل شفتها في التعاليق، قالت لك الوصفة ديال الخطوط الحمراء، بنتي عندها 14 عام. المهم جاوبيها، يلا سيري بسلامه. يلا واخا يلا بسلامه عليك كبيده ديالي. يلا تنحبك تنلوفيك انا. الله يحفظك كبيده ديالي، الله يحفظك، الله يحفظك بنيتي. بالنسبة للخطوط الحمراء والخطوط البيضاء، انا كانت عندي، شوفوا البنات، كان انا فاش ضعافيت كان عندي هنا خطوط حمراء، كانوا عندي خطوط حمراء هنا. شوم شنو درت اليوم؟ كديري الزيت، مالها دايرة هذيك المشه هكاك، كديري الزيت ديال الجليسيرين، عاودتها لكم شحال مرة، الزيت ديال الجليسيرين، Glysolid، الزيت ديال اللوز الحلو، زيت ارغان، هاد 4 الحوايج خصك تخلطيهم وديريهم لاي بلاصة عندك فيهم الخطوط الحمراء والخطوط البيضاء، حيت هذوك الخطوط كيبغيو سميتو، كيبغيو الترطيب بزاف. البنات اللي كتقولي طلعيني طلعيني، راك اصلا نتيا ما مصيفطاش ليا باش نطلعك، فهمتي؟ انتي ما مصيفطاش ليا باش نطلعك. تحية من خميس الزمامره، الله يحفظك ويعطيك صحيحتك، امين. تحية زموريه. سلام سلام. وشوفي دابا هادي، يلا ها انت مصيفطه لك وكتسمع فيك الفقصه. يلا سلام. السلام عليكم اختي. سلام كبيده ديالي. كي دايرة؟ بخير لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله. كبيده ديالي. اختي عافاك بغيت نسولك، بغيت شي وصفه ديال الضعف. راني حاطه ال détox اختي. ياك؟ حاطه حيت ال détox. كنقلب عليها من قبيلة ما طلعتش ليا. فيه خياره. وفيه كيويه. وفيه سكينجبير طري، هذاك سكينجبير الخضر عرفتيه؟ عرفتو، اللي كنتي درتي في الوصفة ديال الشعر ياك؟ انا عمرني درت الوصفة ديال الشعر فيها سكينجبير طري. ياك سكنجبير والثومه؟ لا لا ماشي انا. صافي. انا كبيرة ديالي. كتاخدي خياره وحده كتنقيها، وكتاخدي كيويه كتنقيها، وكتاخدي طريف صغير قد هكا ديال سكينجبير غير صغيور. صافي واخا. وكتطحنيهم في الماء بلا ما ديري لا سكر لا ملح. صافي واخا اختي. وصافي وكتشربي هادي على الريق. الوصفة باش ضعفيتي فيها. هادي اللي ضعفتني كبيده ديالي وكنتمشى. وشحال من مرة نشربها في النهار؟ وقت اللي بغيتي، وديري ليا الماكلة ديالك وعزلي ليا الماكلة ديالك، ماشي اي حاجة ناكلها. وقلتي لي نحبس الماكلة مع 7، ياك؟ دابا راني حابسه الماكله، جاني عطش وما غنشرب الماء صافي. انا راه حابسه الماكلة دابا. دابا نفطر ونتغدى، الماكلة تحبس. 7 العشية كولي اللي بغيتي، 7 العشية حيدي ليا الماكله. والخبز ما ناكلوش؟ لا، كولي في النهار، بغيتي تاكلي طريف صغير كولي طريف قد هكا تاكليه، ما كاينش مشكل. علاش ما تاكليش الخبز؟ دابا في النهار شحال ناكل د الخبز؟ تقدري في الصباح، اما في الغداء تقدري تعوضي الخبز بالروز. صافي، شكرا اختي. مرحبا كبيده سمحي ديالي. لي بزاف. مشكل، مرحبا. شكراً. كبيده ديالي، مرحبا الزين ديالي. الله يحفظك. شامبو للشعر فرد، ما فهمتش. السلام عليكم. السلام. كتمشيو ليا ال toner، هادي اللي قالت لي ال toner ديال، لا داعي لديك الاسم هذاك ال toner بعدا، وحق الله ما عرفتش اختي، خليني ساكته عافاك، فمي راه كياكلني والله. ال toner ديال فوتوسكين هو اللي معروف. نهار درنا ال toner ديال فوتوسكين كلشي باغي يعاند ويدير toner، كلشي ولا باغي يعاند ويدير ال toner ال toner ال toner. وفاء عاودي اختي صيفطي ليا، كلشي كيدير ال toner. الو. شوفي هانت، شوفي دابا هانت. لاباس الحمد لله، كي دايرة انتي؟ لاباس عليك؟ صحيحتك بخير كبيده ديالي؟ كلشي ولا باغي يدير ال toner كلشي. السلام عليكم. سلام وفاء. اهلا الزين، كي دايرة؟ اش اخبارك؟ لاباس عليك؟ امور طيبه؟ كي دايرة انتيا؟ الله يكبر بك، اللهم لك الحمد. لهاد الوصفات الجميلة اللي كديري. كنت داخله la page ديالك كنتفرج على الفيديوهات وطلعتيني وما عقدتش حتى رجعت لل live، عاد لقيت راسي كنهبط، طالعه في الدروج لقيت راسي كنهبط من ال live. الله يلا طالعه في الدروج راني كنتفرج على واحد الوصفة اللي انا اصلا محتاجه ليها ولكن ما هضرتي عليها. انا من داك الناس اللي مولوعين بالوصفات ملي كنت صغيرة. انا مولوعه بهادشي ديال الوصفات لدرجة انا تبارك الله ما شاء الله عندي وليد عنده 21 عام. تبارك الله ما شاء الله. عندي بنتي عندها 15، عندي بنتي عندها 15، وفاش كنوقف قدامهم كنبان بحال اختهم. ما شاء الله. كلشي كيقول الطبيب كنمشي عند الطبيب. دابا حاليا راها كما قلتي انت العين. العين. عندي واحد المرض بعيد، واقفة على واحد العملية شوية قاصحة. العين. لحد الان الطبيب كيقول لي انت امتى ولدتي هاد الولاد؟ الطبيب كيقول لي انا قول لي اش بغيتي عندي، الاولى فيا والثانية فيا، الثانية فيا والثالثة خليتها لك مكمده، قول لي اش بغيتي عندي. قسما بالله. ودابا لحد الان لحد الساعة مريضه مساليه، راني في الفراش بعيد عليكم وكنتصنت ال live ديالك. يا حبيبي. ورغم ذلك لا تسمحي ليا، 387 واحد الى 40 واحد كتب الله يشافيها عنده الاجر، الى 40 واحد كتب الله يشافيها ودعا من قلبه، ولكم بالمثل البنات كلكم نشوفكم كتكتبوا الله يشافيها، الله يشافي وفاء. الله يحفظك الحبيبة ديالي. فقلت لك الزين ديالي، قلت لك مريضه وهكاك، رغم ذلك وجهي اللي ما كنسمحش فيه، وجهي اللي ما كنسمحش فيه. ما لقيت ما ندير. فاش كان في ايام الفقر والميزيريه كنت الا حكيت مطيشه داكشي اللي بقى منها ندهنو لوجهي، البصله ندهنو لوجهي، البطاطا ندهن لوجهي، كندهن ملي لقيتها كندهنها لوجهي. ملي ربي يسر الامور داكشي ولينا كنشريو les produits غاليين، حتى الحمد لله البشرة ديالي الا شتيني تحلفي عليا انا كيقول لك ما مريضاش غير كتكذبي. الحمد لله بعدا. شوفي راه مرضت الوالدين قسما بالله. والله الحمد لله. مرضت الوالدين كتكوني واصله فيك حتى لهنا، مرضت الوالدين وصافي وحق الله. الحمد لله. هاد التجارب كلها ما خصي البلدية. شنو وقع لي هاد اليومين؟ درت واحد الوصفة، ماشي هاد اليومين درتها انا الصراحة من رمضان، كنت كندير واحد الوصفة لشعري. شنو هي هاد الوصفة؟ نوض جبت غير العشوب. جبت العشوب. وعندي انا عندي زيت الزعتر، عندي زيت الزعتر، عندي زيت ازير، وعندي ماء الورد، ودرت الورد، درت ديك باديانه واحد ما عرفتش هذيك اللي حمراء وكتطلق الحموريه، كديريها في الماء كتولي حمر الماء ديال عادي. هادي الله يعطيك السر. والحنه والسيدر البابونج الخزامه، مجموعة ديال التخوف. شنو وقع ليا انا في رمضان؟ درتها في رمضان صدقت ليا ودارت لي واحد اللوين في الشعر مزيون. ومشيت انا في دعوه الشر، مشيت في العيد، مشيت صبغت شعري وصبغاتو لي ديك السيدة بواحد اللون بحال كحل، وبحال رجع لي على وجهي داك اللون. سبحان الله، ملي صبغت به وجهي شعري وجهي نشف ليا، وحسيت حتى اللون ديال وجهي تبدل. مع العلم انا بيضة كنشقشق. صافي بغيت انا نحيد داك اللون اللي دار ليا، بغيت نحيدو غير بهاد الاعشاب الطبيعية. شنو وقع ليا؟ مشيت جبت انا داك العشب، حيت انا كنت طحنتهم قد تقضاو ليا ما بقاوش، بغيت نزيدهم. زدت شي مكونات على هادوك اللي درت في رمضان، زدت عليهم. ملي زدت عليهم اختي شي مكونات، درت ديك الخلطة انت مولات الخير، خليتها كتخمر. لا. لغتلي طبقتها على شعري. داكشي اللي طاح ليا في لافابو هكا بيض، سيقته انا وانا كيبان لي داكشي كحل، ما ديت ما جبت، قلت معليش ندير ال ménage دابا، ندير جافيل وداكشي ونحكو. مشي بيتها في شعري، مع العلم انني موالفه كنبيت، بيتها في شعري. لا غد ليه مشيت للحمام، عرفتي كيخرج لي اللون ديال شعري، normalement غادي يخرج حميمر واحد اللوين هكا بحال marron غالق شويه، خرج لي كحل توته، تمشي بلي كان شعري كحال. ما عرفتش كيوقع. وباش انا عرفتو دابا، انا داكشي اللي شاط ليا خليته، ديتو معايا للحمام، درت معاه الصابون البلدي كنديرو اللحيمه ديالي، حتى اللحم ديالي كيتنقى كتولي غزاله. انا درتو على لحمي، تقولي اختي شديتيني وخشيتيني في امالوس، وليت كحلة كلي كحاليت. انا بيضة ودرت عليا ديك الوصفه، الوجه ديالي زراق، لحمي كحال. كنت كنهضر مع واحد السيدة تلاقيتها في الحمام، انا في الشكل ولات السيدة كتشوفني ما حشمت، وقيله تقول لي مالك امينه، مالك درتي، مالك وقع لك هادشي. انا شوية وانا يا اختي بقيت كنشوف في جنابي، لقيت راسي كلي كحلة. رجعت مشيت خديت الصابون البلدي بوحدو، بديت كنديرو مع بديت الحكة، انا عرفت داكشي كيهبط لي كحل من لحمي. ملي كنمشي للمرايه كنلقى شعري توته كحل بحال اللون اللي راه في شعرك دابا انت حاليا. ما عرفتش انا شنو هادشي وقع، شنو هو المكون اللي دار لي هاد المشكل. هو ماشي خاصك توريني المكونات اللي درتي. عرفتي، هو بالنسبة للبنات اللي كيبغيو اللون كحل راه غزال. مشيت عند الكوافوره قلت لها عافاك اختي عندي السوشوار في الدار، بغيتك ديري لي انا تنشفي لي، ما صبرتش نوصل للدار. قلت لها ديري لي معاك عافاك ال brushing، شوفي لي هاد الشعر اللون ديالو كي داير. قالت لي اختي هاد اللون ديال شعرك كيحمق، شنو درتي له؟ قلت لها ودي راه ما صبغ. قالت لي شنو من النوع ديال الصباغ؟ قلت لها ودي ما صبغتش، كون كانت دابا عندي الكاميرا تفتحي لي الكاميرا ونوريك غير الكف ديال يدي كي داير، والكف ديال يدي اللون ديالو تبدل، ضفاري لونهم تبدلوا قسما بالله. ولكن واش درتي تكاوت؟ لا ما درت شي عشبه اللي عندها شي اسم مختلف. شوفي نقول لك، درت الخزامه، درت الكركادي، درت الباديانه، درت الزعتر، درت ازير، درت غير الزيت ديالو، درت الورد ودرت الماورد، درت السدر، درت الحنة، درت الريحان، درت ورقة ديال سيدنا موسى. هادشي اللي درت، هادشي اللي كاين، ما كايناش شي حاجة من غير هادشي. شنو اللي درت مختلف؟ كاينه شي حاجة تاكسدت. شنو اللي درت في هادشي كامل اللي مختلف على الوصفة الاخرى؟ هو البابونج و البابونج كيكحل مع هذا، مع الكركادي. ياك؟ ايوا المهم. البابونج كيكحل مع الكركادي، البابونج بوحدو كيدار البابونج كيدار اما ديريه مع الحنة وتحيدي الكركادي. ايوا اختي ولا الشعر ديالي كيحمق. لا لا، البابونج كيكحل مع الكركادي صافي. البابونج كيكحل. والله اختي لا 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 لا. شوفوا، البابونج الا درتيه مع الحنة والكركادي كيكحل، كيعطي لون غامق. الا درتي البابونج مع الحنة بوحدهم، والا درتي الحنة مع الكركادي بوحدهم كيعطيو لون. ايوا اختي والله العظيم وغادي نقول للبنات، غادي الا سمحتي بطبيعة الحال حيت انا في ال live ديالك، الا بغاو يرطبوا الشعر، انا واحد الوصفة لقيتها انا في التيك توك، حاطه واحد السيدة الله يجعل فيها البركه، يعني هي كتقول لك ديالها ولكن ما عرفتش. المهم داك الوصفة بنادم راه كينقل ماشي مشكل، وجربتها اختي البلديه، جربتها وصدقت ليا وبغيت نشاركها مع البنات. قولي، ماشي مشكل. غير زويته ديال اوليور، هذاك اللي l'emballage ديالها في ويلور. ويلور، عرفت هذيك، وكديري معاها البنان. بنانه كتغسليها كتنشفيها مزيان، ماشي بنانه غير القشرة، ماشي البنانه اللي كناكلو، غير هذاك القشرة الفوقانيه، وكديريها في ديك الزويته كطيبيها مزيان حتى كيتبدل اللون ديالها، كدهني بها الشعر. اقسم بالله اختي بحال دايرة الكيراتين ولا البروتين، كترجع الشعر. جربوها البنات، جربوها. غزال. جربوها. والله الا غزال. فهمتي؟ دابا بغيت تعطيني غير شي وصفه بعدا، انا عندي هذا المرض، عندي واحد المرض كنعاني منه ديكشي، فبغيت وجهي كينشف ليا، حيت انا واحد الطبيبة قالت لي شوفي يا بنتي، كون ما كنتيش ديري والو لوجهك، كون ما كنتيش دايرة متبعة وصفات لوجهك. معاها سولتني شنو كندير، قلت لها متبعة وصفات وكريمات وداكشي. قالت لي هذا المرض كينشف الوجه. دابا انا ملي صبغت شعري قلت لك مع العيد وانا كنحس اللون د وجهي تبدل، وحتى تحراش وجهي. ما فهمتش اختي البلدي علاش وجهي كنحسو بحال متقشف. دابا انت تقدري ديري produit chimique عادي لوجهك. كندير اي حاجة لوجهي انايا، ما عنديش مشكل. ووجهك بالليل كدهنيه؟ اما كنخلي ما كندير، عرفتي عندي les produits غير. واخا، والصباح شنو كديري l'écran؟ شمن l'écran كديري الصباح؟ لا انا شوفي دابا حاليا انا من داك النوع اللي كنبدل بزاف ديال، دابا راني في ال dressing، عندي هنايا les produits ديال اللي كنستعمل، كاينه Caudalie، كاينه بزاف، كاين La Roche-Posay، كاين جميع الانواع ديال Eucerin، كلشي. انت قولي لي اش من l'écran top du top عندك انت كديريها؟ دابا حاليا كندير انا Isdin، هي اللي كندير وزوينه، كتجيني في وجهي فنه. Isdin من بعد كتنشف. ياكي؟ انا جميع les écrans درتهم. ايوا ما نعرف هي الصراحة. شوفي انا غنصحك نصيحة ياك، انت قلتي عندك Caudalie، عندك هادي، فهمتي؟ عندي بزاف ديال les produits، ولكن حاليا راني مستمرة على Isdin. شوفي سيري شري هادي. هادي Bioderme؟ لا، Ecladerme. Ecladerme. زوينة هادي. هذا حليب، ولكن على واحد الترطيب كيعطي الوجه. ديريه ليديك، ديريه لعنقك، ديريه لوجهك، قسما بالله تا غتلقاي عليه النتيجة. وبالليل الا ما قدرتيش، ما كانش وجهك فيه les taches وهداك الشيء، ديري ليا غير Cicaplast الا كان فيك. لا كان Cicaplast كنديرها، شريتها هاد اليومين زعما قلت باش ترطب ليا شوية. انا مريضه ما نقدرش نعطيك شي حاجة، فهمتي؟ المهم والصباح خدي ليا غير هادي. ونخرج بها يعني بلا ما نزيد شي وحده اخرى يعني. واقي شمسي، هذا واقي شمسي، انا كنديرو العنق، كنديرو الوجه، كنديرو الايديه، كنسوق. شوفي انا ايديا ما شادش فيها الشمس بحال وجهي. انا يدي في السوق، عرفتي يديا كيكحال، وجهي في لون ويديا في لون. انا ما حنا في واحد المنطقة فيها الشمس، المناخ ديالها حار، دائما يديا سمرين على وجهي دائما. شري هاد l'écran، جربيها غير سويمينه وحده، راه ما غالياش بزاف، كدير غير 100 وشي حاجة. جربيها ورحمي ليا الوالدين. الله يرحم الوالدين على كل شيء اختي البلدية، والله الا وصفاتك زوينة. الله يحفظك الزين ديالي، صافي كبيده ديالي. merci beaucoup اختي، شكرا بزاف. الله يشافيك كبيده ديالي، الله يشافيك ويعافيك حبيبه ديالي. الله يخطيكم، تبقاو على خير. بسلامه عليك، الله يشافيك كبيده ديالي. فراسكم جاني الجوع، والله تجاني الجوع، جاني الجوع ديال بصح. شحال الساعة دابا؟ 8:34. جاني الجوع. هضروا بالعربية نفهموكم، وكنهضروا اختي بالعربية، باش كنهضروا حنا بالانجليزية. سلام. السلام عليكم. سلام. سلام الزين، لاباس عليك؟ بخير؟ لاباس الحمد لله، كي دايرة نتيا؟ لاباس الحمد لله، تبارك الله عليك. الله يبارك في صحيحتك، الله يحفظك. وفيك الجوع حيت كتهضري، داكشي علاش فيك الجوع. الجوع جاني الجوع، سخفت. وييه، عندي واحد السؤال. عندي بنيه عندها 14 عام وضعيفه ليا بزاف، ما كتبغيش تاكل. 14 عام ما نقدرش نعطيها شي حاجة. بصح. 14 عام لا، فوتي ليا 17 عام، 17 عام 18 نقول لك. 14 عام ما نقدرش، تكون عندها فقر الدم، تقدر تكون عندها نقص شي حاجة، فهمتي؟ من الاحسن انها تشوفي لها الطبيب. وتا نقول لك انا الفاني ديال فتح الشهية راه غادي غينفخها ويغلظها وفي الاخر تفش ليك وتمرض، فهمتي؟ لا زعما دوزت. لا دوزت ليها، درت لي ما فيهاش لا فقر الدم لا حتى حاجة، غير هي ملي جات ليها la règle في اول في سميتو الدخول في الشهر السابع، صافي من ديك الساعة وهي ضعيفة. يعني خاصها تشوف الطبيب علاش ضعيفة، ولا عاوتاني غير stress. والبنات ديال اليوم عاوتاني غير كتكون غير اش غنقول لك، شي حاجة بسيطة كتستريسيها، ما كتسد لها الشهيه. عاوتاني الهرمونات، هي كتعصب شويه، كتعصب شويه. عاوتاني الهرمونات، فهمتي؟ حيت عندي جوج بنيات، وحده عندها 16 وحده 14. الكبيرة تبارك الله هي شاده في راسها شوية واخا. ما شاء الله. حتى المراهقه شوية الهرمونات. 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 وبعدي منها دابا تغلط وتعجبك. وراه هي اللي بغات قالت لك وادري ليا وصفات، راه من السروال كيطيح ليها، دير لاستيك ودير الصمطه. ودير. شوفي لها الطبيب، انا ما نقدرش، ولا ديري لها شي وصفه طبيعيه. شوفي انتي وصفه طبيعية وديريها لها، فهمتي؟ علاش راه هذا هو اللي ما نقدرش نقول 14 عام والو، فوتيني 14 عام، مازال قولي 17 والفوق نعطيك. 14 عام ما ديري ليها حتى حاجه، باقا صغيرة صاحبتي. 14 عام تقدر تفيد لك في يدك ما تبقاش ضعاف. راه داكشي اللي خايفة منه. فهمتي؟ وعرفتي دابا تقدر تفيد فايده خايبة ما تبقاش ضعاف، فهمتي؟ ولا من تغلاض لك ومن تبغي الضعاف والترهلات، تكون باقا بنت والترهلات، فهمتي؟ oui وراه داكشي اللي كاين. هادشي اللي كاين. حبيبتي. قالت لي كتجيب سيريلاك، قالت لي راه كيغلظ. طبعا والو، انا ما نقدر، ما تسليش ليا لساني يا العفريته. واي اذا كاينه شي حاجة في ديني ما كايناش نقول لي نحبس. لا لا، 14 عام ما نقدرش نعطيك و صافي. وصافي. وصافي. تهلاي في راسك، بسلامة عليك. يلا بسلامة الحبيبة، كنحماق عليك. يلا. ديالي الله يحفظك. 14 عام، 12 عام، 10 سنين، لا لا عافاكم لا. كيف كتحترموني كنحترمكم وكنخاف على راسي، فهمتوا؟ تحرقت لي البسطيله، ويلي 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 متبعيني. حي شهيتيني يا اختي، مشهيه بحق الله. بيزوات، موعدنا غدا ان شاء الله ونديرو ال live. صافي كبيدات. ما نقدرش 14 عام، ما نقدرش البنات. الله يسهل عليها كبيده ديالي، الله ينجحها والله يعاونها. كنموت عليكم، بيزوات.